المرورية ابو ظبي. في كثير ناس تسالني عن موضوع مخالفات المرورية ابو ظبي، رح ارجع اقول لك انه حاليا في رابط جديد رح احط لك اياه تحت بالوصف. هذا الرابط okay في بمركز تم رابط كشف اصدار كشف المخالفات المرورية اللي رح تتحول للنيابه. okay، يعني صار في رابط ال system بيقرا شو هي المخالفات اللي بتتحول للنيابه وشو هي المخالفات اللي ما بتتحول للنيابه. طيب في كثير ناس تسالني طب انا عندي مثلا موضوع سالك، سالك شو لي انا ما لي علاقة، انا بحكي مخالفات مروريه ابو ظبي. okay، فانا لما بيطلع عندي بدخل على مركز تم بحط كلمة اصدار كشف المخالفات المرورية okay اللي رح تتحول للنيابه، الرابط بيطلع عندي تلقائيا. بعد ما يطلع عندي الرابط okay اصدرت طلعت الكشف ورفعته على ال system وخلصت الموضوع وين؟ بالمحكمه. طيب في كثير مخالفات ما بتطلع عندي بالكشف، هي المخالفات ما راح تتخفض. ليش؟ لانها ما طلعت بالكشف، لانه ال system already قريان انه هي المخالفات ما راح تطلع عندك بالكشف، يعني ما راح تتخفض. في كثير ناس تسالني عن موضوع سالك، هل راح تخفض مخالفات؟